عليكم، أزول فلاون، مرحبا بكم toujours في محلات اثاث الثقه. اثاث الثقة كما عودتكم جبتكم هذا الصالون جديد، هذا الصالون اللي سميناه ال pilote. الصالون هذايا bien fini، هذه من صنع محلات اثاث الثقه. الصالون هذا مخدوم بال anti-tache، la finition تاعو ما شاء الله حاجة شابه. الصالون هذايا خدمناه لكم كامل هنايا بال hêtre، ال bois تاعو hêtre، ال pieds تاعو في ال hêtre. درنا له هنايا design شباب bien fini في ال anti-tache وفيه plusieurs couleurs، دوك نوريكم les couleurs. خدمنا له les jetés تاعو cassé، درنا له هنايا زوج قفافل. الصالون هذايا ما شاء الله الله يبارك، الصالون هذايا هو يوصف روحو. انت تجي، انا ماذا بيا كيما يقول لك les clients تاع les clients كامل تاعنا والمتابعين تاعنا يتفضلوا عندنا المحلات اثاث الثقة يشوف الصالون هذا اللي راني نوصف فيه. الصالون هذايا خدمناه الله يبارك ما شاء الله، فيه plusieurs couleurs، هام les couleurs اللي فيه. و toujours اثاث ثقة كيما عودتكم الطلبيه تاعك في الوقت المحدد بالسومه معقولة. السومه تاعو هذايا دار 10 ملايين و800، 10 ملايين و800 bien sûr فيه مساعدة. واش راح نقول لكم toujours كيما عودناكم كيما ولفناكم اتصلوا بينا في les couleurs. كيما يقول لك السومه تاعو في المعقول. انتم اللي دومونديتونا اتصلوا بينا في اليوتيوب ولا في الفيسبوك ولا في الانستغرام. واش راح نقول لكم، اثاث الثقة toujours راهي هنا باش تخدمكم، وانتم باش toujours تكونوا عند روحتكم مسؤولين على روحتكم. حبيت نقول كلمة ولا زوج كلمات اللي رانا كيما نقولوا احنا نتشرفوا بها، وهي اللغة كيما نقولوا هي اللغة تاع كاع الجزائريين، اللغة القبلية. ازول فلاون، مرحبا سوال. واش راح نقول لكم، الصالون العالي اللي يلها مخدوم الشكيف. واش راح نقول لكم، سي ولا التليفون y a pas problème، toujours يوصل لكم السلعة للدار. مرحبا بكم، سلام.